السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميز في الفيديو الجديد، فيديو رقم 10 بارتي 10 من سلسلة شرحات المادة ديال HPE l'histoire de la pensée économique ديال سيمستر 5 اوبسيون ايكونومي جيستيون. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنشرح لكم لي ماركسيست، لي بونسي ديال كارل ماركس اللي هو لو فونداتور هو ليكونومي ديال ليكول ماركسيست، المدرسة الماركسية والمدرسة الاشتراكية السوسياليزم. دونك بور كارل ماركس راه كيدير لنا الكريتيك ديال لي بونسي كلاسيك، يعني كينتقد سيستيم كابيتاليست. دونك جميع الافكار ديال ماركس راه مجرد انتقاد، يعني ما عندوش شي فكر حقيقي، دونك عنده انتقاد فقط. دونك نبداو باول حاجه بلا تيور دو لا فالور. Pour Marx, la valeur d'une marchandise est déterminée par la quantité de travail nécessaire à la production de cette marchandise. Donc, pour Marx, la valeur ديال واحد لا مارشانديز متفق مع الكلاسيك. شنا ادم سميث ودافيد ريكاردو بان قالوا بان لا فالور دي مارشانديز كي ديتيرميني par le travail. حتى كارل ماركس قال لك ان لا فالور دي مارشانديز est déterminée par la quantité de travail nécessaire à la production de cette marchandise. غير كارل ماركس هو ادم سميث قال travail commandé, David Ricardo travail incorporé. Karl Marx قال لنا travail nécessaire, socialement nécessaire. Le travail socialement nécessaire. Donc, يعني أن la valeur du marchandise pour Karl Marx هي le travail constant زائد le travail vivant V زائد le plus-value. Donc, Marx distingue le travail entre le travail vivant V يعني ديال les travailleurs ديال les main d'œuvre ديال les forces de travail et le travail constant fourni par les machines. يعني la valeur des marchandises pour Karl Marx راه كيدخل فيها le travail vivant، كيدخل يعني ديال le travail ديال العمال، وكيدخل فيها le travail constant ديال لي ماشين، وكيدخل فيها حتى لو بلي فالي هو هذاك الاستغلال ليكسبلواتاسيون ديال السيستيم كابيتاليست لي زوفريي ما يسمى بلي فالي. دونك شنو هو هنا كنتكلموا على لا لوا دو بلي فالي. شنو هو لو بلي فالي؟ Marx considère que le travail nécessaire est celui qui fait vivre le travailleur et sa famille. ماركس كيقول لك ان هذا العامل خصو يخدم الخدمه اللي تعيشو هو وعائلته، فقط المده ديال العمل اللي تعيشو هو وعائلته. Tout travail supplémentaire est une plus-value exportée par les propriétaires de moyens de production. واي عمل اضافي اللي كيديروه لي بروبريتير دو مويان دو برودكسيون اللي هما لي كابيتاليست راه فقط هو اكسبلواتاسيون، هو استغلال. دونك شنو هو البلي فالي؟ لو بلي فالي هو ان واحد العامل كيخدم مثلا 10 سوايع، الاجر اللي كيخلصوا هما كيخلصوا غير الاجر ديال 5 سوايع. دونك 5 سوايع الاخرى راه هي بلي فالي، يعني استغلال بلي فالي. دونك لا فالور دي مارشانديز هو الترافاي كونستون زائد لو ترافاي فيفون زائد لو بلي فالي. هنا عندنا لو تو دو بلي فالي. لو تو دو بلي فالي هو لو بلي فالي على في لو كابيتال فالفون، يعني لو كابيتال فاريابل. ابري عندنا تو دو بروفي. لو تو دو بروفي هو بي على في، بي على في البلي فالي على الكابيتال فاريابل مقسوم على 1 زائد سي على في. سي على في هو لا كومبوزيسيون اورغانيك دو كابيتال. هكا كيتحسب لو طو دو بروفي عند السيستيم كابيتاليست كيما قال لنا كارل ماركس. ابخي نشوفوا لا تيوري ديال لا بيس توندونسيال دو تو دو بروفي. دونك لا بيس توندونسيال دو تو بروفي قالنا فيها كارل ماركس ان لا concurrence entre les capitalistes les pousse à investir davantage dans les machines pour améliorer la productivité. Donc هذيك المنافسه بين السيستم كابيتاليست، بين لي زونتربريز ديال السيستم كابيتاليست، كل واحد كيقلب انه يحقق لو بروفي، اكبر بروفي ممكن، كيقلب انه ماكسيميزي لو بروفي، يحقق اقصى ربح ممكن. دونك هذيك المنافسه بين لي زونتربريز كابيتاليست شنو غتأدي انهم غيستثمروا اكثر في الماشين، بقى يستعملوا البروغري تكنيك، بقى يستعملوا الماشين اكثر. دونك هما من كيستعملوا لي ماشين بقى ينقصوا العمال. دونك شنو وقع؟ هاد لا كومبوزيسيون اورغانيك دو كابيتال، هاد السي على في، دونك السي كترتفع و في كتنقص. دونك هاد السي على في ا توندونس ا اوغمونتي، كتبقى تزيد هاد السي على في. علاش شفنا هاد السي على في نسنا تو بروفي بقى تزاد هاد السي على في. دونك الا تزادت هاد السي على في يعني هاد الشيء في المقام كيتزاد. دونك وهذا راه كينقص لان لي فاريابل الكابيتال فاريابل كينقص. دونك اش كيأدي هذا كينقص وهذا كيتزاد، يعني هذا لو طو دو بروفي غيبقى ينقص حتى لواحد الوقت يكون ايكال ا زيرو. دونك اش كيقول باغ لا بيس بوتونسيال دو بروفي، ني كيقول لك بان هذيك المنافسه بين لي زونتربريز دو سيستيم كابيتاليست غتخليهم انهم يستثمروا اكثر في لو كابيتال
كونستون، يعني في لي ماشين نجيبوا لي ماشين اكثر من العمال. دونك ملي كيزيدوا في لي ماشين هذاك الكومبوزيسيون اورغاني دو كابيتال، هذاك السي على في غتبقى تزاد. دونك ملي كتزاد السي على في يعني لوطو دو بروفي غيبقى ينقص ليهم، لوطو دو بروفي غيبقى ينقص حتى لواحد الوقت ايكالا زيرو. دونك غيكون عندنا واحد الانهيار ديال السيستيم كابيتاليست. دونك هذا الشيء كيما وصف لينا كارل ماركس. دونك شنو هو الحل اللي جاب لنا كارل ماركس باش نتجنبوا هاد لا بيس توندونسيال دو بروفي؟ ملي كيكون عندنا هاد الازمه اللي كدير لنا هاد لا بيس توندونسيال دو بروفي، السوليسيون هو l'intervention de l'État. L'intervention de l'État par le monopole. يعني خصنا نطبقوا سيستيم مونوبول، يعني l'État هي الوحيده اللي كتنتج، l'État هي الوحيده اللي كتبيع. دونك خاصنا نعتمدوا على لا بروبريتي كوليكتيف، يعني لا بروبريتي و لانتيري خصها تكون كوليكتيف بلاص لانتيري انديفيديوال بحال بلاص لا بروبريتي بريفي. دونك هذا هما الافكار ديال كارل ماركس. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون هادي، والى اللقاء في فرصه قادمه باذن الله تعالى.